نزيم، قلتها لك البارح انه المنتخب الارجنتيني او خايف من المنتخب الجزائري. كيف وليد؟ او خايف من المنتخب الجزائري لانه او خايف منه من الناحية الفنية ولا من خايف لانه شوف، المنتخب الارجنتيني déjà عنده ظروف سابقه وانهزم امام المنتخب السعودي في المباراة الاولى الافتتاحيه في كاس العالم. 2022. 2022. زيد على ذلك انه المنتخب الارجنتيني راهم مأمن انه المنتخب الجزائري يقدر يفوز بالمباراة بناء على المستويات اللي يقدمها واللاعبين اللي راهم ينشطوا في المنتخب الوطني. ما تنساش اذا هما عندهم ميسي، حنا عندنا محرز، ياك؟ عندهم ديبول، حنا عندنا مازا، عندهم مارتينيز ولا جوليان الفاريز، احنا عندنا كويري. يا اخي هكذا عندنا تنوع في اللاعبين، كما هما عندهم ايضا لاعبين محترمين وذو قيمة يعني ماليه كبيره. احنا كما يقولوا اصلا رانا داخلين. كي تشوف نتايا يعني داخليا واش راك تشعر؟ راك متفائل، يعني تقدر تربح الارجنتين عادي بالك.